السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم لازا شانيل. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كيف دايره الصحه؟ مهم هو تكون الصحه بخير وعلى خير. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم البنات، بغيت عافاكم نوضح معكم واحد المساله، هو المساله ديال اللايكات. فكتنساوني بزاف البنات من اللايكات، واللايكات هما اللي كيخليو الفيديو كيتبارطاجا باش كيشوفوه ناس اخرين. فالا ما داروش لايكات كيبقى كيدور غير في الناس، غير في بلاصتو، كيبقى يدور غير في بلاصتو. وهذا الصراحه شيء كيحبط. ملي كديري الفيديو ديجا كتبدلي عليه مجهود، كتخدمي عليه من القلب ديالك، كتبغي توصلي شي حوايج باش يستافدوا الناس. فكتمنى تلقاي تشجيع باش حتى نتيا تحفزي وتعطي اكثر وتعطي احسن ما عندك. فهذه بين قوسين البنات، ما تنساونيش عافاكم من اللايكات باش دائما نبقى متشجعه وما نتحبطش. ديروا لي لايك لايك لايك، وان شاء الله يا ربي نزيدوا كاملين القدام بهذه القناه. ندخلوا في الموضوع ديال الفيديو اللي هو وصفه ديال السؤال عند الاطفال او حتى عند الكبار، علاش لا. اذا كيف ما قلت لكم، ف مع هذا البرد هذا كيكثر الامراض بزاف، خصوصا في هذا الفصل. كيكثر السؤال، وليدات صغار كتلقى الاغلبيه ديالهم تيكحبوا. اذا كيف ما قلت لكم، فالوليدات كيكحبوا بزاف في هذا الفصل، وكنحاولوا اننا نتفاداو لهم شي شويه الدواء بزاف، لان الدواء بزاف كيف كتعرفوا دوك لي زونتيبيوتيك كيقتلوا المناعه. فكنحاولوا نعطيوهم وصفات طبيعيه، وبزاف الوليدات ما كيبغيوش ياكلوا لنا عاوتاني الوصفات الطبيعيه. مهم الوصفه ديال اليوم ان شاء الله سهله وفعاله جدا جدا، وحتى الطريقه ديالها كتجي المذاق ديالها مقبول. كيقدروا يتناولوها لينا الاطفال ان شاء الله بدون مشكل. ندوز مباشره باش نعطيكم مكونات ديال الوصفه. اذا بالنسبه لهاد الوصفه هذه فغادي نستعمل فيها، عندي واحد تومه من الاحسن تكون الثومه الحمراء. انا غادي نقول لكم شنو غادي ندير ليها. وعندي واحد معلقه كبيره ديال زيت العود او زيت الزيتون، وعندي معلقه كبيره ديال العسل. بطبيعه الحال من الاحسن يكون عسل طبيعي او عسل حر الا توفر. بالنسبه لهاد التويمه هذه فانا خديتها ضعتها في كاسرونه، درت عليها شويه الماء وخليتها تسلق مزيان، حتى كتصبح هاريه. اذا كيف ما قلت لكم، ملي كنسلقوها البنات فهي كتسهل علينا اننا نمعسوها من بعد. صافي دابا غندوزو باش نحضروا الوصفه، فهي سهله جدا. اذا غناخذ هاد التويمه هذه غادي نقشرها بهذا الشكل، ومن بعد غادي نمعسها بفرشيط. شتو ملي كتسلق كتسهل انها تمعس. كتعرفوا البنات راه الثومه مخيره، من احسن حاجه ممكن ديروها الوليدات. هي وصفه معروفه، كنديروا الثومه مع زيت العود، اولا كنشحروا التويمه في الزيت، ولكن بزاف الوليدات ما كيبغوش ياكلوها بديك الطريقه، كيجي الطعم ديالها شويه. صافي دابا غادي نمسها مزيان. صافي البنات من بعد ما مسنا ديك الثومه مزيان كنحاولوا نمسوها مزيان باش ما تبقاش تبان بزاف. صافي غنزيد دابا ديك معلقه ديال الزيت، صافي. وغادي نزيد معلقه ديال العسل، معلقه كبيره اولا 2 معالق صغار. داك العسل كيحلي لينا الوصفه، ما كتبقاش الطعم ديالها خايب، ما كيبقاش يبان بزاف ديك الثومه. فحتى الوليدات ملي كيتذوقوا كيجيهم شويه الحلاوه. كيف قلت لكم العسل من الاحسن يكون شي عسل مزيان، او العسل حر من الافضل، او عسل طبيعي. صافي دابا غادي نخلط هذا الشيء كامل حتى ينسجموا ليا هاد العناصر كامله. راه حتى الكبار يقدروا يستعملوا هاد الوصفه هذه.
بالعكس كتولي حلوه، يعني كتولي بنينه، يعني تقدري تاكليها. بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش على الثومه والزيت بوحدهم اولا الثومه بصفه عامه، فبهذه الطريقه ما كتبقاش تبان. شفتوا كي ولات، يعني ما بقاش كيبان كاع واش كاينه الثومه. صافي البنات، وهذه هي الوصفه. من بعد يعني كتحاولوا انكم تعطيوها للوليدات ديالكم هكا ملي يبغيو ينعسوا كل ليله مده 3 ايام ان شاء الله. ولا علاش لا مره يعني حضروها وعطيها لهم هكا، فهي ما كتخليش الكحبه البنات زوينه بزاف. الثومه مفيده، زيت الزيتون مفيد، العسل مفيد، فهاد العناصر ملي كيجتمعوا اكيد ان شاء الله كيرطبوا الصدر يخليو يعني الكحبه ما كتبقاش خاويه وكتحيد ان شاء الله. حتى بالنسبه للوليدات اللي عندهم الحساسيه فهي كتخفف عليهم بزاف. صافي هذه هي الوصفه ديال اليوم. كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم ان شاء الله، والله يشافي كاع وليداتنا يا ربي ويحفظهم ان شاء الله. الله يحفظ لكم وليداتكم كاملين، وحضيو مع هذا الجو، يعني هذا الجو باقي مخربق دابا، فنحضو مع هذا البرد. وصافي هنا غادي نوصل لنهايه الفيديو. لكن قبل غنبغي نذكركم مره اخرى باش ما تنسونيش من اللايكات ومن الاشتراك، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء، مع الاحباب، مع العائله، باش يستافدوا حتى هما ان شاء الله وتأم الفائده. شكرا بزاف على حسن المتابعه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. بسلام عليكم وتهلاو في راسكم.